في أعماق التاريخ وفي ظلال العصور التي أخفت الكثير من الأسرار، وجد نص غامض لا يشبه أي شيء في التراث المسيحي التقليدي. هو كتاب بيستس صوفيا، أي حكمة صوفيا. الكتاب الذي لا يقدم عقيدة، بل يكشف خريطة للروح ورحلة للنفس في سقوطها ونهوضها وعودتها إلى أصلها الإلهي. هذا الكتاب لا يخاطب الفكر فقط، بل يخاطب الجزء العميق في داخلنا، الجزء الذي يشعر بأن الحياة ليست مجرد أحداث يومية، بل رحلة روحية ومسار نحو النقاء والاتحاد من جديد مع اللوغوس، العقل الإلهي الأزلي. قصة بيستس صوفيا ليست مجرد أسطورة، فقد اكتشف المخطوط في القرن 18 في مصر، مكتوبا باللغة القبطية ومترجما عن نص يوناني أقدم يعود للقرن 2 أو 3 للميلاد. ولكن رغم أهميته، ظل هذا النص مخفيا لقرون، والسبب بسيط: لأن تعاليمه تختلف جذريا عن الأديان المؤسسية القائمة على سلطة رجال الدين، ولأنه يكشف طريقا داخليا نحو الخلاص، طريقا لا يعتمد على الطقوس بل على المعرفة الباطنية وعلى يقظة النفس. وفق الفكر الغنوصي، العالم المادي الذي نعيش فيه ليس الحقيقة النهائية، بل هو عالم ناقص، وهو صورة ناقصة للعالم النوراني في الملأ الأعلى. وفي هذا العالم تسقط النفس وتنسى نورها الأصلي. الخلاص هنا لا يأتي بالخضوع، بل بالتذكر، أن نتذكر من نحن، وأن نوقظ الشرارة الإلهية داخلنا. هذا المبدأ نجده في جميع الديانات الباطنية، في التصوف، في الإشراق، في الفلسفة الأفلاطونية، وفي التراث العلوي والدرزي واليزيدي. كلها تؤكد أن الطريق نحو الرب يمر عبر معرفة النفس. صوفيا كلمة تعني الحكمة. في النص ليست امرأة ولا كائنا أرضيا، بل قوة إلهية كانت تعيش في العوالم العليا، في البليروما، عالم النور الكامل. لكنها رغبت أن تعرف مصدر النور معرفة أعمق، وأرادت أن تتوجه إليه وحدها دون الإرشاد الإلهي المرافق لها، فسقطت من عالم الوحدة إلى عوالم التمزق. في سقوطها وجدت نفسها بين قوى الظلام، قوى تسعى لسلب نورها، ونسيت صوفيا أصلها وغرقت في الفوضى. ولكن هنا يأتي جوهر القصة. صوفيا رغم سقوطها لم تنطفئ رغبة النور في داخلها. صرخت صوفيا، بكت صوفيا، تابت صوفيا، واشتاقت للعودة. وقصتها ليست قصة كائن، بل قصة النفس البشرية. نحن نولد بنور، ثم ننساه ونضيع في أوهام العالم، ثم نشتاق للرجوع.
وسط ظلام العوالم الدنيا رفعت صوفيا صوتها نحو الأعالي، نطقت ب13 توبة، 13 صرخة، 13 خطوة في سلم العودة. كل واحدة من هذه التوبات كانت مفتاحا تفتح بابا من أبواب الوعي، وتزيل طبقة من طبقات الجهل والخوف. ترمز التوبات إلى الأيونات 13، وهي مستويات الوعي بين العالم المادي وبين عالم النور. ومع كل توبة ترتقي صوفيا درجة وتقترب من أصلها الإلهي. هذه الفكرة نجدها في جميع الأديان الباطنية وحتى في الطرق الصوفية. التوبة ليست ندما، بل يقظة وصفاء وعودة تدريجية نحو الذات العليا. في هذا النص المسيح ليس مجرد شخصية تاريخية، هو اللوغوس، العقل الإلهي، الكلمة، النور الذي يسكن داخل كل نفس. عندما صرخت صوفيا لم يأتي المسيح من الخارج، بل استجاب من الداخل، ظهر لها خطوة بخطوة وأضاء لها الطريق عبر الأيونات. وهكذا يعكس سرا جوهريا في كل الدين الباطني: الخلاص لا يأتي من الخارج، بل من النور الداخلي حين نستيقظ ونستجيب. إنه نفس المفهوم في الفلسفة الأفلاطونية الحديثة، حين يتحدث نومينيوس عن النفس التي تنعكس فيها شمس الحق، وهو نفس نور العرفان في التصوف، ونور السر في المشرق الروحي القديم. مع كل توبة، مع كل كلمة، تبدأ صوفيا بالصعود، لكن صعودها ليس مجرد انتقال مكاني، إنه تحول داخلي. تتخلى عن طبقات الوهم، تخفض كبرياءها، تنقي خوفها، وتستعيد قوتها الروحية. هذا هو جوهر الطريق الباطني: أن يتحول الألم إلى بصيرة، والمعاناة إلى نور، والسقوط إلى فرصة للولادة الروحية. في النهاية تعود صوفيا إلى البليروما، إلى عالم النور، إلى مكانها الأول. تلبس ثوبها النوراني من جديد وتستعيد كمالها. إن عودتها ليست مكافأة، بل نتيجة طبيعية ليقظتها وصدقها. وهكذا تعلمنا القصة أن النفس مهما ضاعت تستطيع أن تعود. النور لا يغيب، والمصدر العلي الأعلى ينتظرنا دائما أن نعود إليه. رحلة صوفيا هي رحلتنا نحن. نولد من النور، نسقط في الغفلة، نشتاق للمعرفة، ونسعى نحو الحقيقة، ثم نعود خطوة بعد خطوة إلى مصدر كل وجود. إن رسالة بست الصوفية ورسالة كل طريق باطني هي واحدة: طهر نفسك، اعرف حقيقتك، واتبع نورك الداخلي.
إلى أن تتحد من جديد باللوغوس، بالعقل الإلهي، بالنور الذي لم يفارقك أبدا.